توا وقيت الحكاية اللي تستناو فيها، شكون باش يربح الكرهبه؟ شكون باش يربح الكرهبه؟ الكرهبه الاولى نتاع ليلة النص. برشا بعثوا ال على 85 8 85 85 8 85. اليوم باش نعملوا قرعه الكرهبه الاولانيه، مازالت كرهبه اخرى فورد فيجو. نستقبلوا سي الكافي، مرحبا. سي الكافي صحة شريبتك، مرحبا بك. باهي، جيب لنا سيد الباندا صندوق. donc هذوما ال100 رقم 14، هذوما ال100 الاخرانيين نتاع الكرهبه الاولى الفورد الاولى. باهي، donc باش نحلوا نحطوهم، بعد باش نعملوا القرعة اللي واحد منهم باش يربح كرهبه. ميمتي ميمتي نروح تقول لنا باش نربحها سيد السي الكافي. استنى، قانون اللعبة كي تخلي جوابات عند باندا ما يفسدش. لا بريء بريء. باندا وصيتك تقعد عاقل. اما لا لعبه، لا ما تدورش لعبه تو بالكرهبه، خلي الجوابات اللي يقولوا بدلهم، خلي عندك. عندي وليد صغير غشش عليا وقت اللي قلت له باندا ما يشاركش، قال علاش باندا ما يشاركش؟ يلا ال 100 جواب هذوما باش نحطوهم ونعملوا باهي. ما عندي ما فسر لي توا كيفاش معناتها باش نعملوا القرعة الاولى. تويكا باش نعملوا القرعة نتاع الكرهبه هذه. باهي هذوما اربعة، هذه ال 100 رقم 14. donc ولا عندنا 14 100 enveloppes. باهي، ينجم يكون واحد راهو اللي جاوب على اكثر من سؤال عنده 10 enveloppes، 20 30 واحد، معناتها ما فماش منطق في الحكاية، فما زهر وفما انت وقداش من مرة شاركت. بعثت ال على 85 8 85. عاود نذكركم تنجموا تقعدوا تشاركوا راهو، خاطر الكرهبه هذه باش تمشي وباش تجي كرهبه اخرى اللي العيد. شد هكا. donc مليون كل يوم متواصلة، تو بعد في اخر الحصة نقول لكم شكون مربح المليون، والكرهبه الثانية باش يبدا نربحوا الكرهبه هذه tout de suite، تبدا الكرهبه الثانية. تبعثوا ال على 85 8 85 باش تدخلوا في الكرهبه الثانية الفورد فيجو الثانية، la nouvelle فورد فيجو. باهي هذوما تبارك الله 14 100. ماذا بينا نختار واحد من جمهوري يعاوني باش اللي يعرف يده بريئة يجي، اللي يعرف يده مش بريئة يقع. ماشي. ايش ايش مرحبا مرحبا. صحة شريبتك. صحة شريبتك. donc باهي باش تعاوني تو باش نجبدوا شكون اللي باش يربح اليوم الكرهبه هذه. تفضل. الفورد. حاول تزيد تخلط شوية ما يسالش. تنجم تدخل في وسطك. خلط خلط زيد زيد زيد. هاي اعطيني جواب ترى واحد برك. باهي. ايوه هذه اللحظة الحاسمة، اللحظة الحاسمة هذه. يعطيك الصحة، شكرا ليك باندا، تنجم تمشي على روحك. هذا الجواب من 14 100 اللي باش يربح الفورد. donc شوفوا انت ال numéro، خاطر احنا مش باش نوريوه الكل. مش ما نحبوش نوريوه ال numéro الكل على خاطر باش sinon اللي يسالوه فلوس الكل باش يطلبوه. اللي قتلوا مثلا. هذا نعطيكم معطيات وقتاش بعث هذايا مثلا، وقداش بعث هذايا. بعث ال SMS نهار 16 جويليا، 16 جويليا على الساعة 8:42 و19 ثانية تاع الصباح. باهي معناتها هذا بايت رقمه 71. توا انا باش نحاول نغطي شكون.